السلام عليكم متابعي الاوفياء، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تعجبكم هذه الشقة. ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة لنستمر في اعطاء المزيد، وب les likes، وخلوا لنا الاراء ديالكم في les commentaires، ونبداو على بركة الله. شقة جميلة ما شاء الله كيف كتلاحظوا في la vidéo، اصلاحات اخر ما كاين الاخوان، دار مصلوحة مزيان. هذه هي الكوزينة ديالها. بالنسبة للمساحة ديال هاد الشقة فهو 100 متر. الثمن خليكم على فيديو باش نقول لكم جميع التفاصيل. اذا كيف كتلاحظوا معنا la finition ديال هاد الشقة، الصباغة ديالها كيف دايرة، الديكور ديالها كيف داير، شقة اللي ما شاء الله. بالنسبة للموقع ديال هاد الشقة فهي كتواجد في المحمدية، طريق الفضالة. اللي مهتم بهاد الشقة يتواصل معنا، مرحبا بالجميع. كيف كتلاحظوا شوفوا الاخوة الصباغة كي دايرة، ال design كيفاش داير. خليكم في la vidéo من الاول حتى الاخير باش تشوفوا جميع التفاصيل ديال هاد الشقة. بالنسبة للثمن فهو 128 مليون، قابل للنقاش. اللي مهتم يتواصل معنا، مرحبا بالجميع. نخليكم تستكشفوا هاد الشقة.